هاي اكو سالفة زلمة يحب له بنيه وابوها ما يقبل ينطيها لان عنده علاقة بيها عنك، فهو وعمها، فعندهم شايب بالبيت سمع بالسالفة، صاح لهم لابوها ولعمها، قال لهم ليش ما تنطوها، هي موافقة تحبه ويحبها بمشاعر صادقة، لفوا سمعتكم وزفوها ببلاش، اذا ما تنطوها تبقى مصادقه، انطوها خل ترتاح، انطوها خل ترتاح، رايدتها بحلال، لا يطخ براسها ويا تنهزم، هي البنية تحب تصير طير، لو تحطوها بقفص ما تلزم، لو كتفتها جتاف، لو كتفتها جتاف وتعصب العيون، تطلع من الشباك لو رادت تخون، لو كتفتها جتاف وتعصب العيون، تطلع من الشباك لو رادت، تطلع من الشباك مثل الهوى الهاب، للي اجى من الباب وانطرد بالباب، تحبها وتشوف الضيم وونها على ونك، وعلى الحاضر ابن القوط ياخذها منك، لو ما ابوها وياي، لو ما ابوها وياي ينزح كبرته، كان سعدنا وليد توجع ضربته، اشمح لك تحبها تروح، اشمح لك تحبها تروح، تاخذها قوة من الله حتى تصير بذرتها حلوة.